السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مفرش سرير أو بطانية بيبي بطريقة عمل غرزة جديدة سهلة جدا وبسيطة، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة مضاعفات رقم 12، يعني بفضل أضاعف 12 12 12 لغاية ما بوصل لعرض السرير اللي احنا حابينه، وبعد كده بزود سلسلة واحدة بس بالإضافة لخمس سلاسل الارتفاع اللي هي بتكون الغرزة الأولى وسلسلتين بعدها. يعني لو حابين نقول 12 12 12 زائد 6 سلاسل في النهاية مفيش مشكلة، لكن أنا بحب أقسم لكم الأعداد عشان تبقوا عارفين إن اللي بنشتغل عليهم من تحت هما مضاعفات رقم 12 زائد سلسلة واحدة. أما الخمس سلاسل اللي بعد كده فبيكونوا الغرزة الأولى وسلسلتين بعدهم يا بنات. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين ده سمكه، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. هي دي 3.75 بس بالنسبة لمقاسات كلوفر، لكن بالنسبة لمقاسات الإبرة العادية هي بتكون 3.5 مليمتر. هنا عندي ماركة واحدة من الخيوط هي هيمالايا، لكن هنا ده بيختلف، ده هيمالايا افريداي بيبي، وده هيمالايا افريداي بيبي لوكس، وده هيمالايا افريداي بيبي لوكس. يعني الاتنين دول بيبي لوكس، لكن ده هيمالايا افريداي بيبي بس. مفيش فرق بينهم، ممكن بس بيكون في عدد الامتار. ده عدد الامتار بتاعه بيكون اكتر شوية، لانه بيكون في السمك بتاعه ممكن يكون اقل حاجة بسيطة، لكن ممكن نشتغله بنفس الابرة. زي ما احنا شايفين بيكون 100 جرام 330 متر. هو مش كاتب لي هنا رقم الإبرة اللي بستخدمها، لكن كاتب بالنسبة لإبرة التريكو 4 مليمتر. لا، هو ده رقم الخيط، عفوا يا بنات. هنا عندي الخيط دوت بيكون 250 متر، 100 جرام 250 متر. نستخدم إبرة رقم 3.5 مليمتر بالنسبة للكروشيه و4 مليمتر بالنسبة للتريكو. هو انتي بيلينج، الأنواع كلها في هيمالايا بتكون انتي بيلينج، يعني ما بتوبرش. ده بردك هو نفس النوع يا بنات. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط، بلف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منه. طرف الخيط بشد بقى في عقدة البداية. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عشان ابتدي اكون سلسلة بلف الخيط واخرج منها. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. برجع تاني واكرر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. وكمان مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كده كررت التكرار معايا 3 مرات، المضاعفات 3 مرات. في النهاية بزود سلسلة واحدة بس. دي كده القاعدة اللي هشتغل عليها. بعد كده برتفع 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين يا بنات. هسيب كام سلسلة بقى؟ هسيب 5 سلاسل. 1 2 3 4 5، وهروح لرقم 6 واشتغل غرزة عمود بلفة واحد. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط مرة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة، بقى معايا حلقتين. هروح للحلقة رقم 6 أو السلسلة رقم 6 في الحلقة الخلفية الباك لوب، أدخل أسحب الخيط وأخرج. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط وأخرج من حلقتين، يتبقى معايا حلقتين بلف الخيط وأخرج منهم. عفوا. بروح مباشرة هسيب من تحت 3 فراغات والف الخيط على الابره. لا عفوا، مش هلف الخيط على الابره، اروح مباشره اشتغل غرزه حشو المره دي. انا بعد ده اخر فراغ اشتغلت فيه، بعد 1 2 3 واروح اشتغل 5 غرز حشو على 5 فراغات جايين. هدخل اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. بيكون معايا على الابره حلقه، بروح الفراغ اللي بعده في الحلقه الخلفيه اسحب الخيط واخرج. معانا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم. كده 1 2 3 4 5 زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب بعد كده هلف الخيط على الإبرة وهعد من تحت 1 2 3 واروح اشتغل في الغرزة اللي جاية عمود، سلسلتين، 1 2، كمان في نفس الفراغ عمود، سلسلتين، كمان في نفس الفراغ عمود رقم 3 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هسيب 1 2 3 واروح اشتغل 5 غرزة حشو. 1
2 3 4 5. بلف الخيط على الإبرة، بعد 1 2 3 سلاسل بسيبهم، وفي الفراغ اللي بعده بشتغل عمود سلسلتين، 1 2 كمان عمود بلفة، 1 سلسلتين، 1 2 تالت عمود في نفس الفراغ، وبفضل اكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. في نهاية السطر بيكون معايا ايه؟ بيكون معايا عمود سلسلتين عمود في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين يا بنات. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد اخر 5 غرزة حشو بلف الخيط على الابرة، بعد 1 2 3، اخر غرزة عندي بشتغل فيها عمود سلسلتين عمود زي ما ابتدينا بالظبط كده. عمود 1 2 سلسلة، وكمان مرة في نفس الفراغ بعمود بلفة تاني. كل سطرين لو هتعملي مفرش ملون كل سطرين هيكونوا بلون. برتفع 1 2 3 سلسلة وبلف شغل الناحية التانية. اول عمود خلاص اشتغلت فوق ال3 سلاسل، فوق السلسلتين بشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ كده. 1 2 3، اصبح معايا كده 1 2 3 4. فوق العمود الاخير بشتغل عمود، يبقى كده ابتديت السطر عندي هنا بعدد 5 غرزة عمود بلفة. طيب يا بنات عندي هنا 1 2 3 4 5، هسيب اول غرزة حشو وهسيب اخر غرزة حشو والتلاتة اللي في المنتصف بس اللي هشتغل فيها. يعني رقم 2 بشتغل حشو و3 حشو، وفي رقم 4 كمان حشو. بقى انا اشتغلت 3 من ال5 اللي كانوا عندي تحت يا بنات. تمام. هلف الخيط على الإبرة واروح بقى الاول عمود عندي من الاعمدة هنا هشتغل عليه عمود، فوق السلسلتين بشتغل 3 عمود، 1 2 3. فوق العمود عمود، السلسلتين 3 عمود، 1 2 3. فوق العمود عمود. نعدهم بقى كام عمود دلوقتي يا بنات؟ عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 غرزة عمود بلفة. بردك 5 غرزة حشو، بسيب اول واحدة وابتدي اشتغل ال3 اللي بعدهم وبسيب اخر واحدة. 1 2 3، وبكرر هنا بشتغل 9 عمود، عمود على عمود، 3 على السلسلتين، عمود على عمود، 3 على السلسلتين، عمود على عمود، وبسيب اول غرزة حشو بشتغل 1 2 3 وبسيب اخر غرزة وبشتغل عمود على عمود وبشتغل 3 على السلسلتين وعمود على عمود الاخير. بيكون معايا في النهاية 5 غرزة عمود زي ما ابتديت ب5 غرزة عمود بلفة. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نبتدي نغير اللون مع بعض ونشوف السطر الجديد هنشتغله مع بعض ازاي. رجعت لكم تاني. عاوزه اقول لكم بس على ملحوظه بالنسبه للخيط ده يا بنات، ممكن نبتدي فيه من ابره رقم 2 عشان برضك يبقى واضح معانا الكلام ومحدش يقول لا لازم 3.5 زي ما رندا قالت. لا مش شرط 3.5، بنبتدي فيه من رقم 2 يا بنات، يعني 2 2.5 3 3.5. انا هنا دلوقتي اشتغلت فوق العمود ده عمود، فوق السلسلتين 3 عمود، هروح بقى لتالت سلسله ارتفاع الاخيره 1 2 رقم 3، الف الخيط وادخل، باخد منها حلقتين، هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا معايا حلقتين. هسيب بقى اللون ده كده واسيب 10 سنتي من اللون التاني او 15 سنتي عشان بإبرة التنظيف. بعد كده ببتدي انضفه تحت الغرز بطريقة سهلة وبسيطة. الف حلقة على الهواء واقفل عقدة بداية، اسحب بقى الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي باللون التاني القديم. هرتفع سلسلة واحدة بس ارتفاع غرزة الحشو، وهشتغل فوق اول غرزة غرزة حشو كده 1، وتاني غرزة كمان بشتغل فوقيها حشو بقى 2، وتالت غرزة يبقى 3 زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. فوق ال3 أعمدة الأولانيين اشتغلت 3 حشو. هلف الخيط على الإبرة، أنا عندي تحت ايه يا بنات؟ 3 غرزة حشو، 1 2 3. هسيب أول واحدة وآخر واحدة، وفي المنتصف هشتغل زاوية جديدة مكونة من عمود سلسلتين 1 2، كمان مرة عمود سلسلتين 1 2،
كمان مرة عمود، يبقى 3 عمود ما بين كل عمود وعمود، باخد سلسلتين مسافة. هنا بقى عندي 9 غرزة عمود بلفة، بسيب اول 2 وبعد كده بروح اشتغل على ال5 اللي بعديهم 5 حشو. 1 2 3 4 5. اخر 2 بردك بسيبهم. هلف الخيط على الابرة، الغرزة بتاعتنا طبعا بتبتدي تظهر وتبان تحفة ومنتهى الجمال والروعة. هلف الخيط على الابرة، بسيب اول غرزة من الحشو، عندي 1 2 3، بسيب اول واحدة واخر واحدة، وفي المنتصف سنتر الغرز بشتغل 1 عمود سلسلتين، 1 عمود سلسلتين، 1 عمود. وبكرر، بسيب 1 2 ورقم 3 بدخل واشتغل حشو، وبكمل 4 بعد منها، يبقى 5 حشو. 1 2 3 4 5، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بعد اخر مجموعة اعمدة عمود سلسلتين عمود سلسلتين عمود، بروح لاخر 3 غرز. انا عندي هنا كده 1 2، وتالت واحدة بتكون فوق السلسلة، بشتغل فوقيهم 3 غرز حشو. 1 2، وما ننساش اخر واحدة بتكون جايب كيرف مايل. 1 2، بعد سلسلة رقم 3 بدخل فيها واشغل اخر غرزة حشو، هرتفع سلسلة والف شغلي الناحية التانية، وببتدي اشتغل غرزة حشو فوق اول غرزة. عفوا. 1 2، وكمان تاني غرزة زي ما احنا شايفين. بعد كده بقى بكرر، عندي هنا بشتغل عمود على عمود، 3 على السلسلتين، عمود على عمود، 3 على السلسلتين، عمود على عمود، بيديني في النهاية ناتج 9 عمود بلفة. اول عمود عندي اهو بشتغل عليه عمود بلفة، السلسلتين بشتغل عليهم 3. 1 2 3، عمود على عمود، 3 على السلسلتين، 1 2 3، عمود على عمود. بالشكل دوت بقى معايا عدد 9 غرزة عمود بلف. معايا هنا غرز الحشو، بسيب اول واحدة واخر واحدة، والتلاتة اللي في المنتصف بس بشتغل فوقيهم 3 زيهم. 1 2 3، بكرر هنا 9 عمود، 3 حشو، 9 عمود، 2 حشو في النهاية زي ما ابتديت بالظبط زي ما احنا شايفين. هكمل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. والسطر الجديد بيكون اخر سطر معايا، لان هو تكرار السطر رقم 1، بس نبتدي نقول ان تكرار غرزتنا بيبتدي من السطر رقم 2 3 4 5. ليه ما بقولش ان هو من رقم 1، بالرغم ان هو نفس رقم 1 مع اختلاف واحد بس، ان رقم 1 بشتغله على سلاسل، اما اللي هو رقم 5 بيكون عندي على غرز. ودوت بيكون بالنسبة للبنات المبتدئات صعب بالنسبة لهم ان هم يقدروا يعرفوا المكان اللي هيشتغلوا عليه بالنسبة للغرز. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بعد ما اشتغلت ال9 اعمدة بتوعي اهو، بروح بقى لغرز الحشو، بسيب واحدة، وفي اخر 2 ببتدي اشتغل غرزتين حشو. 1 ورقم 2 هبتدي اغير فيها اللون، اما ان انا اسحب بقى ارجع تاني اسحب اللون اللبني لو انا بشتغل بلونين، او ببتدي اضيف لون جديد. بدخل اسحب الخيط واخرج، بسيب اللون اللي انا مش محتاجاه خلاص على نفس الاتجاه ده، وابتدي اعمل عقدة بداية واسحب اللون الجديد من نفس المكان اللي انا فيه من الحلقتين اللي عندي على الابرة. هرتفع 1 2 3 4 5، وبعتبر ال5 دول غرزة عمود وبعدهم سلسلتين، وفي نفس الفراغ هو بدخل واكون كمان عمود، على اعتبار ان انا اشتغلت ايه يا بنات، اشتغلت زي تحت بالظبط، عمود سلسلتين عمود. عشان كده قلت لكم بصوا ان هنا طريقة الشغل مختلفة عن السطر الاول، في ان انت طبعا بترتفعي سلاسل ارتفاع. تاني حاجة انك بتشتغلي على غرزة طبيعية، ما بتشتغليش على سلاسل. زي ما احنا شايفين انا عندي هنا خلاص اشتغلت الزاوية،
الأعمدة بعد منهم 1 2 بسيبهم وبروح اشتغل 5 غرزة حشو. 1 2 3 عفوا 3 4 5. ارجع الف الخيط على الابرة، وعندي هنا بسيب اول غرزة من ال3 واخر غرزة، وباجي في المنتصف هنا بكون عمود. 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود. وبكمل بقى، بروح هنا بسيب اول غرزتين واعمل 5 حشو، يعني بكرر السطر الاول هو زي ما احنا شفنا، بس مع اختلاف ان هنا بشتغل على غرز ما بشتغلش على سلاسل. مش هطول عليكم، خلاص غرزتنا شكلها بان وهي تكرار زي ما احنا شايفين. لو البنات طبعا اللي مش مبتدئات هنقول من السطر رقم 1 ل4، البنات المبتدئات هنقول من السطر رقم 2 لرقم 5. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو متنسوش تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.